السلام عليكم ورحمة الله، يا رب جميعا بخير. هنعمل النهاردة ورق السمبوسك أو السمبوسة. طبعا رمضان قرب والناس اللي عايزة تفرزها مفيش مائدة بتخلى منها. عندي هنا كوبايتين من دقيق جميع الاستخدامات، كوباية إلا ربع من المية، وعندي زي نص معلقة أو أقل من الملح، وعندي هنا نشا للفرد، ممكن تستخدموا خليط دقيق أو نشا، وعندي شوية من الزيت، هاخد هنا حوالي نص كوباية. هبتدي أحط الملح وطبعا بقلبه مع الدقيق، وعندي المية مية عادية، يعني مش سخنة ولا باردة، بدرجة الحرارة العادية هعجن بيها. وبنزل شوية شوية على حسب الدقيق اللي عندي، ممكن ياخد الكوباية الا ربع، ممكن اقل ممكن اكتر. هتشوفوا القوام بتاع العجينة يبقى عامل ازاي. العجينة ما بتكونش طرية بالمرة، العجينة بتبقى متماسكة لكنها ما تبقاش يابسة قوي علشان نعرف نفردها، ولا بتلزق زي ما بنعمل عجينة البقلاوة ان شاء الله هنعملها. وكمان العجينة دي بتصلح لحاجات كتيرة، يعني ممكن اعمل منها سبرينج رول، وممكن اعمل منها بسطيلة على حسب التقطيع اللي هقطعها. انا هقطعها النهاردة بالمقاس بتاع السمبوسك او السمبوسة، علشان طبعا في رمضان ما بنستغناش عنها. اللي حابب يفرز من دلوقتي يحشيها ويفرزها، او ان انتوا تشيلوا العجين جاهز زي ما هنعمله في الفريزر، بيفضل معاكم زي ما انتوا عايزين. وببتدي اعجن فيها كويس جدا، لازم تتعجن كويس. وهاخد معلقة كده صغيرة من الزيت انعم بيها العجينة عشان يبقى ملمسها حلو، بتبقى حلوة جدا في الفرد وتشتغل كويس. وهعجن فيها شوية لغاية ما تنعم وتشرب معلقة الزيت، اعجن فيها شوية حلوين لغاية ما هتشوفوا شكلها وقوامها هيبقى عامل ازاي. عجينة ناعمة متماسكة وتبقى حلوة جدا، تتفرد معايا كويس. بنعجن شوية لغاية ما نحس ان ملمسها كويس والعجينة بقت ناعمة. عجينة سهلة ما فيهاش اي مشكلة خالص، وهتشوفوا قد ايه كده قوامها حلو قوي. اسيبها ترتاح شوية صغيرين كده، وابتدي اقطعها كرات متساوية. انا هقطعها بالحجم بتاع السمبوسك اللي هو 6 في طول 28، فهقطع دي على 6 كور. الكوبايتين هقطعهم 6 كرات، كلهم لازم يكونوا نفس المقاس علشان تبقى التقطيعة واحدة، وعشان في الفرد يظبطوا معايا. هي بس الخطوات دي اللي مهمة. العجينة بسيطة، وهتشوفوا قد ايه هتطلعوا 30 وحدة سمبوسة من كوبايتين دقيق. اولا احلى بكتير وانضف من اللي بره، وكمان ما بتشربش زيت نهائي. هتشوفوا ان شاء الله لما هنعمل حشوات بعد كده هتشوفوا شكلها عامل ازاي، ورقيقة جدا مورقة جميلة في منتهى الجمال. بصوا العجينة جميلة ازاي. هسيبها اريحها بعد كده شوية. بعد ما اشكل الكرات، طبعا لو هعمل سبرينج رول بقطع نص الحجم ده، وهبتدي كده ادهن دهنة من الزيت علشان اسيبها تريح. وبدهنها برضو كده من فوق علشان العجينة تفضل طرية وحلوة. وهبقى اغطيها واسيبها ترتاح شوية بعد كده علشان ابتدي افرد فيها اول مرحلة. بسيبها شوية، وهنا بعد ما سبتها يعني ممكن 10 دقايق ولا حاجة، لو عايزين تريحوها مرة واحدة يبقى هنسيبها زي نص ساعة ونشتغل فيها على طول. انا بفرد كده شوية صغيرين، بحط كده في النشا. طبعا تقدروا تعملوا تفردوها بالدقيق او خليط من الدقيق والنشا. النشا ميزته ان هو بيبقى ناعم جدا، زي ما بنعمل البقلاوة هنعملها برضو، بيبقى ناعم جدا، وبيبقى الفرد سهل قوي. فحسب المتوفر عندكم، دقيق نشا خليط من الاتنين. وبدهن كده الزيت، بعمل براش، واحط شوية من النشا عليها، وابتدي اعمل الكرات كلها بنفس الطريقة. اخد التانية والتالتة لغاية، يعني انا عاملة دول كوبايتين عشان يبقى مقدار صغير، ولو حابة يعني ممكن اعمل لغاية 10 زي ما انا عايزة، وهتشوفوا ازاي هنسويها. طبعا مش بتستوي تسوية، يا دوب هتشوفوا قد ايه لما هحطها في الفرن. هيبقى الوقت طبعا لو عندك صاجة او اي حاجة جريدل او اي حاجة على النار بنفس الحجم يبقى نحطها. طبعا الحجم ده كبير فمفيش بقى، هيبقى يعني مش هيجي على البوتاجاز، هيبقى افضل ان احنا نحطها في الفرن. هتشوفوا في اخر الفيديو ازاي هسويها. وبفرد كل الكرات كده، واحط بالفرشة احط الزيت، ورش رشة من النشا.
وبنفضل نعمل كده طبقات لغاية ما نعملهم كلهم بنفس الطريقة وكلهم يكونوا نفس المقاس. هنعمل كمان السبرينج رول، هعملكوا طريقة تانية بتصلح برضو لكل الأنواع دي للمعجنات، سواء سمبوسك أو بسطيلة أو أي حشو عايزة أعملها، هعملها لكم بطريقة تانية علشان تبقى يعني طريقة مختلفة. لو دي صعبة، الناس اللي هي صعب عليها الفرد، هعملكوا عجينة سايلة هتكون جميلة برضو، هتعجبكم ورقيقة جدا. إن شاء الله ننزلها قريب قبل رمضان. وبفرد بنفس الطريقة. وآخر واحدة بقى لما افردها مش هحطها على وشها، بفردهم كلهم كده علشان اسيبها ترتاح. طبعا العجينة لسه ما ريحتش وقت كافي، فمينفعش ان انا افرد على طول، مش هتفرد معايا ومش هتبقى رقيقة كده والسمك اللي انا عايزاه. اخر واحدة بقى بفردها، طبعا شوفوا بساوي علشان يبقوا كلهم نفس الحجم بالظبط. واحط برضو الزيت والدقيق وبقلبها بقى لجوه، بتبقى لجوه واسيبها. هريحها بقى شوية، اغطيها كده ببلاستيك واسيبها شوية كمان زي ربع ساعة، من 10 دقايق لربع ساعة هترتاح. وهبتدي بقى افرد فيها، بفرد كده بايدي شوية، وبعدين بعد كده هستخدم الرولر بين كده او النشامة، بفرد شوية وبعدين اسيبها، لانه لقيتها برضو لسه ما ريحتش كفاية، ما ريحتهاش كفاية. فلو عايزين تشتغلوا من اول مرة على طول، يبقى لازم تريحوا العجينة على الاقل نص ساعة لغاية ما نحس ان هي سلسة معانا بتفرد بسهولة. وطبعا في الزيت والنشا، ما تقلقوش مش هتلزق، وهتشوفوا ازاي في الاخر هتطلع الورقات جميلة رقيقة جدا، ارق بكتير من اللي بره واحلى من اللي بره كتير جدا. وبنفرد طبعا بنفرد بخفة، يعني مش نازلة بتقل كده، بنفردها لغاية ما تفرد معانا. يعني تقريبا دي بتبقى حوالي 36 تقريبا. الحاجات اللي انا بقصها بعد كده لما هسويها دي بنستخدمها في السلطات، نعملها شيبس، يعني ما بتترميش، لان برضو بتبقى يعني رقائق كده رفيعة، بتبقى جميلة. ممكن نعمل منها الفتوش. وهحطها كده في الصينية. انا بحاول اعملها بشكل مستطيل علشان احنا هنقطعها بشكل طولي، يعني ما نهدرش منها كتير، كده كده مش هيترمي البواقي، لكن علشان اطلع منها على قد ما اقدر الشرائح تكون بالطول. وحطيتها في الفرن يعني حوالي 7 دقايق كده على درجة 350 على 180 تقريبا. وهنا بعد ما طلعتها يا دوب اللون بيصفر، مش بسويها انا، مش هسويها يعني مش هتتاكل، يا دوب عشان العجينة تاخد بخار شوية وابتدي افصل الطبقات. وهنا ابتديت بقى اساوي علشان اقطعها شرائح قد بعض، اللي هو المقاس 6 سنتي بيبقى العرض، و28 بالطول اللي هو مقاس السمبوسة او السمبوسة. وببتدي كده اقطعها، بساوي الاول الاطراف علشان تبقى كلها يعني مستطيلة، نفس اللي تطلع كلها متساوية. وبعد كده هقصها كلها بنفس الحجم، 6 سنتي والطول 28. هاخد اول واحدة، باخد كده ال6 سنتي علشان ده هيبقى العرض، وابتدي بقى اقص للاخر. ده كده 28، مقاس 28 للاخر، هو ده المقاس اللي بتجيبوا بيه السمبوسك او السمبوسة الجاهزة. بصوا قد ايه هتعمل، حطيتها برضو وهقطعها، هتعمل يعني دي ست ورقات في 5 هتبقى 30 وحدة سمبوسك من كوبايتين دقيق، ومفيش يعني شوية نشا او شوية دقيق. الكيلو اللي انتوا بتشتروه معرفش بكام دلوقتي في البلاد العربية. وبنسويها، بساوي بقى كل الاطراف علشان ايه اطلع الزيادات. شايفين قد ايه بقولك، يعني شوفوا رقيقة وبتطلع ازاي بسهولة، ما فيهاش اي مشكلة. اتمنى تعجبكم، وانتظروا وصفات تانية. هنعمل سبرينج رول وهنعمل وصفات كتير ان شاء الله رمضان. كل سنة وانتم طيبين. Thank you for watching. اشوفكم الفيديو الجاي. باي باي.